بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أم إسلام معاكم في مطبخ أم سمسم. تعالوا نعمل مع بعض الحمام القمر ده. بصوا، حمام مشوي في الفرن، مشوي في الفرن من غير مساليق بقى ولا أي حاجة. بصوا، حمام خطير خطير. بص شكله أصلا، بص شكله عامل إزاي. وطبعا دي نص فرخة، في عندنا اللي بياكل الحمام وفي عندنا اللي مش بياكل، فلازم نراضي كل الأذواق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يلا بقى على طول على الطريقة نشوف عملنا القمر ده إزاي. طبعا هنا معانا حلة على النار فيها حبة من الزيت. نزلت فيها على طول الحبة من الزيت او سمنة او زبدة الموجود عندك، ونزلت على طول بالكبده بتاعتي، الكبد والقوانص بتاعت الحمام، وكنت انا مقطعاها صغير. لو عندك حابه تزودي لحمه مفرومه ماشي، حابه تحطي كبده تاني ماشي، من كبده بلدي ولا كده كبده فراخ عندك ماشي زودي، بس انا ما حطيتش الا الكبده بتاعت الحمام بس. تمام. هنا طبعا هقلب، هديها تشويحه جميله كده زي ما انتم شايفين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنزل بالبصله بتاعتي على طول. قلبي بقى كده الجمال ده كله كده مع بعض. طبعا زي ما انتم شايفين كده، طبعا هي الكبده هنا اتحمرت معايا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لو جديده معايا وصلتي لحد هنا مشكوره، يا ريت تشتركي في قناتي وتفعلي زر الجرس. طبعا معايا هنا كمون وكزبره وفلفل اسود وسبع بهارات وحبه ملح. هنقلب كل الكلام ده مع بعضيه كده زي ما انتم شايفين. طبعا دلوقتي هنا طبعا اتشوحت اهي. هنزل هنا بايه، بحوالي 5 فصوص من الثوم مقطعهم صغيرين، يعني فصوص صغيره. لو انت عندك فصوص كبيره اعملي فصين. تمام كده، يعني دول فصين كبار. تمام كده حبيبتي. طبعا قلبي، انا عايزه اشم بس ريحه التومه كده، انا مش هحمرها، يا دوب اشم ريحه التومه واروح نازله بالرز. والرز بتاعي انا غسلاه ومصفيه. الرز بتاعي عباره عن ايه، كل حمامه 3 معالق من الرز، لا معلقتين، كل حمامه معلقتين من الرز مليانين قوي. تمام كده، يعني كل حمامه هتحطي لها معلقتين ونص. معلقتين ونص، معلش انا اللي كانت لافه معايا بحسبها بس. طبعا كل حماميه هتحطي لها معلقتين ونص من الرز. طبعا هنا هدي الرز بتاعي تشويحه حلوه كده زي ما انت شايفه. قلبي بقى الرز كده وقلديه تشويحه حلوه في الكلام ده كله كده زي ما انت شايفه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا زي ما احنا شايفين كده حبايب قلبي. هنا طبعا انا حمرت الرز كمان شوحته تمام. دلوقتي انا مجهزه بقى معايا ايه، ميه سخنه، ولازم الميه تكون سخنه عشان الرز يفلفل معاكي. زي ما انتم شايفين كده كده انا نزلت بالميه. تقدري بقى تظبطي الملح بتاعك وتخليه يا دوب يغلي بقى كده. انا هقلب بقى الكلام ده كده مع بعض، يا دوب يغلي كده هتروح مهديه النار بقى وتسيبيه ايه. انا حابه اسويه بالظبط، يعني ايه، يعني نص سوا او 3/4 سوا. تمام كده. هنا طبعا هو استوى معايا. تعالي بقى نفضيه في البوله ونبرده. سبته لما برد، هو كان لسه برده سخن شويه ما بردش قوي. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. طبعا هنا الخلطه الجميله اهي بتاعتي زي ما انتم شايفين. الرز بتاعي بصوا ريحته تجنن تجنن، وبصي لونه اصلا خطير ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا امسكي بقى الحمامه بتاعتك. طبعا انا مفرغاه زي ما انتم شايفين من تحت الجلد كله لحد تحت. انا هحشي بقى، هدخل من جوه وهضغط لتحت كده. الرز هيخرج اصلا من الحصاله من فوق. هضغط من تحت بصبعي. الرز يعني هدخل من بطن الحمامه من تحت، والرز هضغط بصبعي وادوس على تحت. ادوس تلاقي ايه، الرز نزل كله لتحت زي ما انت شايفه كده. طبعا هحشي بقى زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي. الحمام ده خطير، ولا سلقه بقى ولا فرقع مني في السليق ولا بصي مفيش الكلام ده خالص. انت هتحطيه بس مجرد هتحشيه كده وتخلصي كل الحمام بتاعك. وهقول لك هنعمل ايه بعد كده. هقول لك على خلطه خطيره خطيره وجباره، ويمكن اول مره حد يعملها على اليوتيوب انا. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا هنا هشيل طبعا كده، هحشي بقى حمامه تانية معاكم. هكتفها من هنا وهقفلها. وطبعا هحط الرجلين زي ما انتم شايفين كده، وارجع الجناحات لورا. وبصي الحمامه ما شاء الله بقت قد ايه بعد ما اتحشت، كانت صغيره. بصي دوسي بقى لتحت قوي، حاولي تكبسيها كده. ما تكبسيش، هو كده كده الرز بتاعي يعتبر مستوي، يعني هو عمره ما هيفرقع منك لان هو مستوي اصلا، يعني 3/4 سوا. تمام. طبعا هنا هحشي بقى طبعا كل الحمام بتاعي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمام كده هيبقى جميل جدا، محتفظ بكل فوائده وحاجه كده خطيره. تمام حبايب قلبي. هنا بقى هحشي كل الحمام بتاعي معايا. وطبعا وارجع بقى اقول لك هنعمل ايه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لو جديده معايا ووصلت لحد هنا مشكوره، يا ريت تشتركي في قناتي وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. حبايب قلبي طبعا تعالوا نقول بقى هنعمل ايه. بصي بقى كده انا كده بقى حشيت كل الحمام معايا، كل الحمام هحشيه معاكي عشان بس مش عايزه اطول عليكي الفيديو. هخلص كل الحمام وارجع بقى معاكي اشوف هنعمل ايه مع بعض ده. تمام كده حبيبتي. يلا بقى، لو لسه ما اشتركتيش انزلي اشتركي. شايفاكي يا اللي ما عملتيش اللايك. شايفاكي، شايفاكي، ما تقوليش ان انا مش شايفاكي، شايفاكي والنعمه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هنا انا حشيت كل الحمام بتاعي زي ما انتم شايفين. تعالي بقى لما اقول لك هنعمل ايه. دلوقتي طبعا انا هجيب بقى ايه، صينيه بقى معايا كده.
زي ما انتم شايفين. هجيب الطبق اللي انا كنت عامله فيه الرز بالظبط، زي ما فاتش رزايه اصلا. نزلت طبعا بطماطمايه وبصلايه، فصين من الثوم، وطبعا وحبه بهارات وكزبره وفلفل اسود، وسبع بهارات طبعا، ومعلقه طبعا، وحاطه طماطم وبصله وكده. طبعا هقلب كل الجمال ده كده مع بعضيه واقول لك هنعمل ايه مع بعض. انا كده قلبت كل الخلطه الجميله دي زي ما انتم شايفين كده. وما تنسيش معلقه كركم، لازم معلقه كركم، لانها بتدي الحمام لون تاني خالص، وبتوديه في حته تانية، وبتعزز كمان القيمه الغذائيه بتاعته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا انا قلبت كل الكلام ده كده. هجيب صينيه بقى معايا، وهنزل بقى بالطماطمتين انا مقطعاهم شرايح زي ما انتم شايفين، وطبعا بصلايه حلوه كبيره كده مقطعاها برده شرايح، وعوالي برده فصين من الثوم عليها. وهنا بقى هنزل بالبهارات، كمون وكزبره وفلفل اسود وسبع بهارات عليها. تمام كده. وهمسك بقى افركها بايديا قوي زي ما انتم شايفين كده. دي هتبقى البطانه اللي انا هرص عليها الحمام اللي انا شويته معاكم. هنا بقى هجيب بقى طبعا الصينيه اللي انا هعمل فيها، اللي انا هشوي فيها الحمام. وهبدا بقى طبعا هبدا بقى ان انا امسك اتبل الحمامه كلها من التتبيله اللي انا عملتها معاكي، اللي هي كان فيها الكركم تمام اللي قبل دي. هقلب بقى الحمامه، هغلفها كلها كده، وارص بقى فوق البصل والطماطم والثوم، كزبره وكمون وكزبره وفلفل اسود وكل الكلام ده كله كده. بقى هرص بقى الحمامه اللي هعملها، هرصها كده زي ما انت شايفه. تمام كده. احلى حمام هتاكليه، لونه اصلا مجرد ان انت عملتي كده هيتاكل ني، هو عايز يتاكل ني. طبعا هتبل كل الكلام ده كده مع بعضينا. هعمل كل الحمام بتاعي، وهمسك ارص بقى فوق الصينيه كده زي ما انت شايفه، بالتتبيله الخطيره دي. طبعا معايا نص الفرخه اللي انا قلت لك عليه. عندنا جماعه ما بياكلوش الفراخ، وجماعه بياكلوا، جماعه ما بياكلوش الحمام، وجماعه ما بياكلوش الفراخ، فبنضطر ان احنا نرضي كل الاذواق زي ما انتوا عارفين. هجيب بقى نص الفرخه بتاعتي بقى، وهمسك باقي التتبيله دي كلها بقى، هغلف الفرخه بتاعتي من كل حته كده، من فوق ومن تحت وكلها كده هملاها. تمام. زي ما غطيت الحمام كله، كل الكلام الجميل ده كله هغطي بقى كل الفرخه بتاعتي كده، وهتبلها. من الفرخه انا مشققاها على فكره، بفتح الصدور بتاعتها كده زي ما انت شايفه. همسك بقى ارصها كده كل الحمام والفراخ جنبي، والفرخه نص الفرخه بتاعي جنبي. هنا بقى انا مولعه الفرن بتاعي، وطبعا هحطها بقى على البلاطه. هجيب بقى ميه مغليه قبل ما احطها، اسفه. دلوقتي كنت حاطه ميه مغليه على النار، هحطها هنزل بيها بقى حوالي كوبايه ميه، حوالي كوبايه ميه بس، هحطها من جنب. وهدخلها بقى الفرن. ده شكلها طبعا جوه الفرن زي ما انت شايفه على البلاطه مولعه فوق وتحت. بصي لونها عامل ازاي، لونها خطير خطير خطير. وهوريكي بقى شكلها بعد ما خرجت من الفرن. ده شكلها بعد ما خرجت من الفرن، ايه رايك؟ بصوا الجمال. واستوى الفراخ، استوت مع الحمام كله، كان زبده كده، كان قشطه. وده طبعا شكله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا لو لسه ما اشتركتيش، مشكوره اللي تشترك في قناتي وتفعلي زر الجرس عشان يصلك كل جديد. يلا حبايب قلبي، اترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.